Yeah. All right, you want to take this on back? Try. السلام عليكم شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم جاتكم مقطع جديد، واليوم يا شباب شكرا لكم يا شباب على التفاعل اللي عم يصير بالتعليقات، باللايكات، بالمشاهدات، اقسم بالله بالاشتراكات كمان. والله كما شوف كل واحد بيحط اشتراك يا شباب، والله العظيم انه بيفرح فرحة مو طبيعية يا شباب. مشان نوصل الحلم تبعنا على 6000 مشترك، يعني ما صعبة، بس انشر فيديوهات عند رفقاتك، عند رفقاتك، عند اي واحد بدك اياه، ابن خالتك، رفيقك، رفيقتك، بنت خالتك، ابعتيهم كلياتهم، بس انشروا فيديوهات وقولي لهم تابعوا الفيديو قناة هيك، والله العظيم تدعمون دعم خيرات الله. واليوم يا شباب بعرف كلياتكم عم تقولوا لي بدكم رعب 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 رعب، بدنا نواكب يعني الاحداث. العيد جاي لازم نصور فيديو عن العيد، لانه العيد مو كل يوم بيجي، وان شاء الله الفيديو الجاي بيوعدكم عن الرعب. واليوم رح نعمل ردة فعلنا على الفيديوهات العيد. قبل ما نبدا الفيديو لا تنسوا اللايك والاشتراك خلينا نوصل الحلم تبعنا على 6000 مشترك. ويلا خلينا نبدا، ان شاء الله يكونوا فيديوهات العيد خفيفين لطيفين. وانا هلا فايق بدي هيك اكون مروق قاعد في العيد بامان يا اخوي الزهير واصحابه. اي اي قصده عليها بالمسدسات الخرز، حط لكم صورته مسدسات خرز. والله العظيم هي انا وزهير يا لطيف قد كنت اشترك منه. تصحى اول يوم العيد بيطلع قاعد بالصالون ما بتعرف وين اجى من مين. اي والله والله حلوين هدول، هاي الفيديوهات حلوين هدول. لو تسمع تهويرات انت لسه انا الحمد لله لساتني باخذ عيديات ما بعطي. انا لساتني مع اني صار عمري 20 19 سنه، قريب 19 ما صار لي، يعني هلا 18 ما بقى لحتى يصير 19، بس لساتني بسحب مصاري ولحد الان ما بعطي انا الحمد لله. مين اللي بيعطي؟ وانت اذا انت اللي بتعطي قد ايه بتعطي؟ يعني اذا اعطيت اكتبوا لي تحت بالتعليقات. اللي بنقبض بكل العملات، دولار، يورو، استرليني، وليرة تركي، بس الدفع شندي ما تقسيط وطبلي. بيقبض بكل العملات قال، حتى الهندي بيقبض فيه. بس كان اول يوم العيد 3 العصر. والله خاصة أصحاب أوروبا، ونحن عايشين أوروبا عندنا شغلات بس مو كتير يا شباب، يعني بيعملوا لكم فعاليات بس مو كل الفعاليات. عندنا نحن بال Stadt أو اللي بيسموه بالمدينة عاملين هيك ملاهي صغيرة، سيارات تبع السيارات ما سيارات. بإذن الله رح أروح عليهم أنا وأصحابي. بنصحكم كمان أنتم تروحوا، لا تضلوا بالبيوت، تروحوا تتمتعوا أنتم ورفقاتكم، إنه مو العيد، العيد مو كل دائما بيجي، يعني كل اليوم تروح عيد معلم، روح أنت ورفقاتك تمشى، عمل أي شيء بهالعيد، إنه مو كل يوم بيجي العيد. اجى العيد واريد عيدية. يا والله شباب، بتعرفوا شو هي عيديتي؟ انا بدي عيدية كمان، انا بدي عيدية. بتعرفوا شو معي انا؟ المهم بدي عيدية يا شباب، لايك واشتراك، هي عيديتي باذن الله. انتو لكم عيدية بس لنوصل ل 2000 مشترك. العيدين فايزين. انت صح. انت ما اعرف ارد انا. الله يسلم. الله يسلم. العيدين فايزين. العيدين فايزين. بعدين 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 اقسم بالله انا ما بعرف شو بدي اقول من العيدين فايزين. لا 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 ما بتوصل لهون، بس شو بدي اقول انا من العيدين فايزين؟ حبيبي هلا حبيبي، اذا قالوا لي حبيبي على راسي والله هيك، ما عندي حل ثاني، شو بدي اقول؟ الناس كلها ترسم ملابس عيد وانت صاحبك قبل العيد بساعة. الدنيا دي لو ما حلوتش احنا نحليها. الله الله روح. كده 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 بايظة بايظة بايظة، كده كده بايظة بايظة بايظة، كده كده بايظة بايظة، كده كده بايظة. حلو والله، حلوة هيك بحبها. عادي عادي عادي. ترى كمان امتحانات. هو سجل طلع من الكادر، طلع من الكادر. لا عادي عادي عادي. والله خرافية اقسم بالله. هذه عن جد هذه امتحانات رمضان، اقسم بالله انه ايه يلا برمضان يلا مشيها، مع انه اقسم بالله تعب مو طبيعي، بس بالعيد هذا بقى خلينا ناخذ شوية يعني استراحة بسيطة يا شباب، يعني استراحة بين الصوتين، يعني خلينا شوي نستريح يا شباب. شو انا بالرمضان والله العظيم ما لي براء، اقسم بالله 30 يوم يمكن 15 يوم بس داومت انا بالدوام، اقسم بالله ما مروح. مين اللي مثلي؟ اكتب لي تحت في التعليقات. ارفع. اول يوم العيد من الصبح انت رايح تجيب صمون. لك ارفع ايدك، لا ياكل على الجل، انزع بنطلونك، انزع. لا. ايوه، جوا رجلك، انزع قوات. ها مين قلت لك؟ هي اطلع على المسدسات خرج مرة ثانية، اقسم بالله انا وصغير كنت اعمل مصايب خيرات الله بهي المسدسات خرج. كنت شو لا تعملوا هذا الشيء يا شباب، انا وصغير كنت اهبل يعني، ما كنت اعرف شيء. كنت شو الواحد واحد وقف تاكسي، قال له بدي يروح على المنطقة كذا كذا، قال لي طيب ماشي، بقول له قد ايه قد ايه بدك يعني هنيك؟ بقول لي بدي والله هذا المبلغ، بقول له بدك هذا المبلغ خذ. قعد قوص علي يا شباب، انا ورفقاتي نقعد نهرب نهرب، اقسم بالله كان فعاليات خرافية. سهل حط لكم انستغرام تحت تحت تبعي تحت بالوصف، روح هنيك تابعوني. المهم خلينا نكمل. شنو؟ لا هلاك شو صار في للزلمه؟ سيبكم انتم ما بتقدروا تكمشوا الخواريف تبعاتكم، كمشون هيك قولوا له تعال وين هالبان هيك كمشون، سيبكم ما بتقدروا تكمشوا. والله انا اجي هيك كمشوا بذبحوا ذبح، لا شو اذبح لا هو توصل لهون، بس انا لا والله ولا مرة كمشت خروف صراحة يعني، ممكن اول مرة يمكن ما اقدر اكمشه مثل العالم الناس. قل لك هذا انا رايح عند مختار، ما فيش ام مختار، تعالى لي هنا النهارده عندنا مطبخ. انا رايح عند مختار، انا عايزك تقعد تعدي تنتشر في المكان كله، ما فيش كرسي لما تقعد عليه. بالهداوه يا لمبي. ما فيش هداوه، اقعد هنا. سيبكم عم بتقدروا تكمشون يا اخي، اربطوها مثل العالم الناس، ربطوها بالحبل هالقد يا زلمة. حبيبي انا وين اللي خلق؟ انا وين اللي خلق؟ انا حبيبي وين اللي خلق؟ انا وين اللي خلق؟ حبيبي وانا قرايه مالي ما انا حبيبك يا عليك، حبيبك مين؟ مين حبيبك؟ منغولي؟ شو هالمنغولي ها؟ حبيبي حبيبي انا دخلت ومتمرجع واقف على حالك. تبا لك مالي امثالك. هالمناظر هي يعني كلها قبل شوي مبسوطين، ليه تطلع ليه؟ انت خدت حاجة من الدنيا يا حسيب؟ لا. لا. طب خد. ادتك واحدة فين؟ ودع الملاعب معلم، ما عاد يجيب اولاد انا. يا ديني. لا لا. يا حرام صار فيه هذا، خلاص ودع الملاعب هذا، خليته ينسى حليبات امه يا زلمة. الوالدة هي تصورني صباح العيد حتى تسلم على اي والله. من الساعة 6. اي والله معلم انت بس قالوا لي كل عام وانت بخير، لك وانت بخير، ها هي خلاص. قال لي كلمة ثانية رح يمكن طقم سبت، قال لي عايدين فايدين، قال لك تعمل لك هولي امثالك. لا يكتبوا لي، لا, لا تقولوا لي انا ما بعرف رد، ما بعرف هيك شغلات رد، فلا تقولوا لي هيك شغلات. زحمة العيد. والله والله فكرة حلوة اي والله. اذا عملتها هون بالمانيا ودع الملاعب، ما عاد تلاقوني لبعد قرن معلم، ما عاد تلاقوني، بس والله فكرة حلوة. حبيبتي هاي، بما ان عيد وكذي، فراح اهديك هذه الاغنية الأضحاوية. الأضحوية؟ انت الأضحى والله. ليك ساكت تساويك ضحايا. شوف الخروف هذا، شوف شكلك، شكلك مثل الخروف يا زلمة. نغمة هذا، خذوه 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 تضحوا فيه هذا، بدل ما تروحوا تجيبوا أضحية روحوا تضحوا فيه لهذا، طلع شكله يا زلمة. خروف العيد بس بأول يوم، وأنا خروفك طول السنة يمر. هو اعترف بحاله، هو اعترف بحاله انه خروف مشان اليوتيوب، انا ما دخلنيش، هو اعترف بحاله انه خروف، كان ما تعملوا لي بلوكات هو اعترف على حاله خروف، انا شو دخلني؟ العيد وتزول الهموم، وغلب القيور ذبحني أنا، كل يوم وانت يروح وحلمي الوحيد، يا شمعة فودة يحب الأكيد. عليك عليك غنية والله، طلع عليك شكل اقسم بالله. انا كنت قبل شوي رايق، لا تطلع لي انت. إذا رح تفصل شوب بعد رمضان عطبتها فينا، بعد ما عطبتها في رمضان. I'm be a little slimmer by then, though. A little bit, I lose some of this. I get this 188 down to. Yeah. All right, you take this on back, try. ويلي يابا. يا ربي، انا الحمد لله ليكو انا جسمي ضابط الحمد لله. بعد هلا اسبوع اسبوعين ثلاثة بتلاقوني هيك جسمي ضخمان. ليه؟ بروح على النادي شباب، هيك تلاقي جسمي هيك ما شاء الله عضلات. بس استنى علي هلا شوي، بس استنى علي اسبوع اسبوعين. فعاليات العيد. هدول الفتيش والله ما فيهم مزح، هدول والله بيحرقوا حرق. والله هذيك المرة قاعد في قاعد بمزح معي، هذيك الفتيشات بتيجي هيك انبوب، بتيجي بتطلق كذا وحده، 8 مدري 8 حبات تعمل، اجى عم يلحقني، انا قاعد اركض، حرقت حرق، حرقني حرق. فوالله ما فيها مزح هاي الشغلات. وميتا ما خليت عليه مسبة يا شباب، ويلي يابا. هون نكون وصلنا اخر فيديو. بعد فيديو هيك كان لطيف خفيف يا شباب، بس العيد ما معنا وقت بدنا نروح نعايد نحن هيك. لا تنسوا ال like اشتراك، خلينا نوصل الحلم تبعنا على 6000 مشترك يا شباب. وان شاء الله هذا العيد يكون خفيف لطيف عليكم، وابدا ما بعرف شو بدي اقول لكم الصراحة. ومع السلامة شباب.